فوالا دونك اليوم ان شاء الله ندير لكم واحد لا فيديو اللي غادي نوريكم فيها كيفاش الا كان عندنا واحد البروجي صغير كيفاش نخدمو اوتوماتيكمون غير بهاد البسيط لوجيسيال اللي هو لوجيسيال غانت بروجيكت. دونك تبعوا معايا كيف ما العاده دائما في البلانيفيكاسيون. فلا بروميير دي شوز كندخلو بارامتر جينيرال، من بعد كندخلو لي طاش اللي عندنا، ابري لي ريسورس، واخر حاجه كتبقى هي الميزون باج و لافونسمون ديال البلانينغ ديالنا. دونك ندخلو المعلومات العامة، غنمشيو بروجيكت بارامتر دي بروجي، نعاودها بروجي بارامتر دي بروجي، غنمشيو لجينيرال اسم المشروع، شنو سميت هذا المشروع، مثلا كونستركسيون دون روت ناسيونال، بناء واحد الطريق وطنية، سميت الشركة مثلا موجازين. إلا كان عندنا سيت انترنت هنا ديسكريبسيون يعني وصف المشروع، بروجي مثلا de construction d'une route nationale، نعطي قاع المعلومات d'une durée de 6 mois par exemple، نعطي قاع المعلومات اللي بغيت نعطي على البروجي ديالي. نجي لهنا الكالندري دو بروجي، مثلا تيخدمو هنا ايام شوا دي ويكاند، حنا نقولو ما تيخدموش غير الحد السبت هو كيخدموه. لي جور فيري، لي جور فيري ممكن نديرو بيرسوناليزي، ممكن مثلا كي تخدم فرنسا بحال مثلا هو راه داخل لي جور فيري ديال فرنسا هما فرانس ناسيونال هوليديز، فوالا هما هادو. اولا ممكن ندير انا بيرسوناليزي، بيرسوناليزي اجوتي باغ اكزومبل يوم الشغل ياك، جور مونديال لا جورني مونديال دو ترافاي، جورني مونديال دو ترافاي. هضرا هنا لا دات هنا هضرا لو 1 février, mars, avril, mai, le 1 mai, résumé, journée mondiale du travail. إلا مكنتش نخدم فيها بيان سور بيب فاكونس. دونك كيفاش بغيت نبينها في كالندري بإن لون ها هو عطاني. إلا بغيت نختار شي لون آخر تنختارو، مثلا بغيتها تبان بهاد اللون داكوغ، نأجوتي تاني مثلا عيد الأضحى، يعني العيد الكبير وقتاش غيكون. دونك عيد الأضحى غيكون مثلا لو 22. ريزومي شنو هو عيد الأضحى، فوالا ونكمل. دونك ندير اللي بغيت، دونك هنا ندير اوكي، نمشي لغول. دونك هنا غول يعني الادوار اللي غيكونوا عندي في هاد البروجي، غيكونوا عندي شيف دو بروجي باغ اكزومبل، غيكون عندي تكنيسيان سبيسياليزي، غيكونوا عندي دي زوبيراتور باغ اكزومبل. اوكي تري بيان. دونك هكا دخلت المعلومات العامة. دابا نبداو ندخلو لي طاش ديالنا، نمشيو لطاش نوفيل طاش، طاش نوفيل طاش، ou bien tout simplement contrôle T، contrôle plus T. ندخل الطاش الاولى هي انستالاسيون شونتي، غنانستالي الشونتي ديالي فاش غنبدا الخدمه، انستالاسيون شونتي فوالا. نزيد نوفيل طاش اخرى مثلا مثلا لاكوش دو فور. بالنسبه للناس خدامين في الريت راه غيفهموني، تقدروا تطبقوا هاد البلان على اي حاجه. لاكوش دو فور كونترول تي، la couche de fondation, la couche de fondation, CTRL T, couche de base. وسط هاد الكوش دو باز في مجموعة ديال لي زيتاب كنديرو ليهم. غنجي تحت من انستالاسيون شونتي وندير كونترول تي، نجي تحت منها داكوغ اللي غادي نسموها مثلا اول حاجة كنإيطالو الماتيريال، ايطالاج، ايطالاج كونترول تي
اغوزاج ترشوه بالماء باش نكومباكتيو. اخيرا كومباكتاج. طيب بيان نسيليكسيونيهم، ندير كونترول نسيليكسيونيهم بثلاثة، نهود هكا. تخي بيان دونك هادو وسط كوش دو فورم. اذا وسط كوش دو فورم نرجع كونترول زد نجي لهادي فوالا. اذا هادو ولاو وسط كي درنا ليهم. دونك نجي لهنا نسيليكسيونيهم ثاني نسيليكسيون ثلاثة كونترول سي، نجي تحت من الكوش دو فونداسيون كونترول في. تخي بيان اذا نسيليكسيونيهم بثلاثة كونترول ونديرهم بهاد السهم اللي هنا فوالا. تخي بيان اذا وسط كوش دو فورم خاصني الايطالي وخاصني ندير لاغوزاج وخاصني ندير كومباكتاج. وسط كوش دو باز خاصني ليطالاج لاغوزاج كومباكتاج. تخي بيان لا ميم شوز نديرو مع الكوش دو فونداسيون كونترول في نسيليكسيوني وندخلهم هكا. تخي بيان فوالا فوالا هكا نكون قاديت. الا بغيت نكبر نجي لهنا ونكبر. حنا لا دات دو ديبي اي دو فان دو شاك طاش منين كنجيبها كنكليكي هنا انستالاسيون شونتي دوبل كليك ها لا دات دو ديبي فين غيبدا البروجي. داكور لا ديوري ديالو باغ اكزومبل 10 ايام، نديرو 11 يوم با بروبليم. لا كولور هنا الغراف ديالو كيف بغيتو يبان انا كولور كنكليكي هنا شوازير مثلا بغيتو يطلع لي بالحمر. تخي بيان اوكي اوكي تخي بيان. بالنسبه لكوش دو فورم نجي لهادو الوسطى ليطالاج شحال غيبقى لي المده دوبل كليك على ليطالاج لا ديوري ديالو باغ اكزومبل 2 جور. اللون ديالو لان سيت اون سوطاش غيكون بالخضر مثلا. اوكي سوطاش لان وسط لاكوش دو فورم. لاكوش دو فورم هي لاطاش برينسيبال. نجي لاغوزاج حتى هو ندير ليه مثلا حتى هو 2 جور نختارو حتى هو بالخضر. اوكي اوكي نجيو للكومباكتاج حتى هو نديرو ليه 2 جور نختارو اللون ديالو بالخضر. تري بيان اوكي اوكي فوالا. بلا ميم شوز نكمل الكوش دو فونداسيون نكمل الكوش دو باز. دابا لاحظتوا معايا ان لي طاش كاملين نورمالمون ما غادي نبدا في لاكوش دو فورم حتى نسالي لانستالاسيون شونتي. داكوغ دونك هادي ساهله كيفاش كندير ليها. غنمشي للكود ايطالاج كليك دروا ممكن ندير بروبريتي. لاحظتوا معايا بروبريتي اولا دوبل كليك كيف ما وريتكم دوبل كليك كنمشي هنا بريديسيسور يعني لاطاش اللي قبل منها نون دو لاطاش نون اجوتي هنا نون دو لاطاش انستالاسيون شونتي. تري بيان اوكي فوالا ها هي طلعت لي. دونك ولات هذه تم بعد انستالاسيون شونتي بنفس الطريقه. نجي لاغوزاج بروبرتي دو لاطاج بريديسيسور اجوتي من ورا ليطالاج. تري بيان لا ميم شوز حتى الكومباكتاج بروبريتي بريديسيسور اجوتي كومبا من ورا لاروزاج. اوكي وي دونك هنا هادي نعاودوها اكسكيز موا كومباكتاج بريديسيسور دوبل كليك بريديسيسور فوالا. لا هادي من ورا هاد في الكوش دو فورم دونك من ورا لاروزاج. تري بيان فوالا من ورا لاروزاج في الكوش دو فورم. انا معاود عندي لاروزاج حتى في هاد الكوش دو فونداسيون كوش دو باز. اي كوش ملي تنبغيو نكومباكتيوها راه كنرشوها بالماء. هاد لوبيراسيون كتسمى لاروزاج. دونك لاحظوا معايا لحد الساعه اني دخلت هنا لي طاج ديالي مثلا باغ اكزومبل في الكوش دو فونداسيون ما غاديش نتسنى حتى نكمل الكوش دو فورم كامله. غادي نضرب مثلا واحد 50% في الكوش دو فونداسيون في الكوش دو فورم ونبدا الكوش دو فونداسيون. دونك حتى هي ممكن نديرها. نجي هنا الكورب دي طالوناج بروبريتي دو لاطاش ندير لا بيديسور اجوتي من بعد الكومباكتاج ولا اوكي تري بيان. الا بغيت نبدل اللون ديالها
ونجي لهنا ونختار اللون الأخضر. اوكي فوالا. لا دوغي ديالها شحال؟ مثلا حتى هي 2 جور. تري بيان. فوالا دونك دابا نشوفو كيفاش ناجوتو لي ريسورس. دونك لي ريسورس كنجيو لهنا ريسورس نوفيل ريسورس ou bien CTRL H nouvelle ressource. Donc مثلا le nom chef projet. Les ressources راه باينين matériel humain ou bien organisationnel. مثلا التليفون ديالو 0 7 67 44 0 12. الكوريال الايميل ديالو الا بغينا نكونتاكتيه الفضيلي 5@gmail.com. ها هو لي غول عقلتو على يقول لي دخلتهم في الاول. الا بغيت ندير من هنا لي غول ها هما شيف دو بروجي. تري بيان لو غول ديالو شيف دو بروجي. الا بغيت ندخل عليه معلومات هنا وقتاش كيشد الكونجي ديالو في العام مثلا مناش كيشدو كندخل لا دات. مثلا الكونجي ديالو كيشدو من 12 ديسمبر 2019 حتى 27 ديسمبر 2019 اجوتي. فوالا اوكي. يعني البلانيفيكاسيون غادي او فيغ او ميزور. الا كان شاد الكونجي خصني ندخلها في البلانينغ ديالي. نزيد ريسورس اخرى نوفيل ريسورس مثلا كونديكتور نيفلوز ديال نيفلوز. التليفون ديالو حتى هو الا كان عندي ندير ليه اوكي. كونترول اش باش ندخل لي ريسورس. بيل اللي كتحفر ليا هيدروليك اوكي. كونترول اش مثلا الكاميو سيتير اللي كنرش بيه سيتير اوكي. نتوما غادي ندخل كاع لي ريسورس اللي عندي كاملين داكوغ. من بعد ما كندخل لي ريسورس غنمشي هنا دياغرام دو ريسورس. لاحظوا معايا ما معطيني والو. كنرجع هنا دياغرام دو غانت كنمشي لهنا مثلا في لانستالاسيون شونتي كليك دروا بروبريتي دو لاطاش ندخل لي ريسورس اللي عندها اجوتي. ها لي ريسورس اللي دخلت غيكون فيها شاف بروجي. انا كتبت لي شاف جورني عذرا. فوالا مثلا غندخل فيها كاع لي مويان الخدامه اللي غيخدموا. انا دابا ندير اكزامبل باش ما يطواش الفيديو. نجيو مثلا الكوبي ايطالاج يكون فيها النيفلوز. نجي بروبريتي ريسورس اجوتي ندخل كانت عندي فيها كونديكتور نيفلوز اوكي. فوالا تري بيان. ندخل هكا كاع لي ريسورس عندي. هادشي راه كنا شفناه في ام اس بروجيكت وفي لوجيسيال بريمافيرا اون ديتاي. دابا نمشي لايديتي بريفيرنسز. ممكن نبدل اللوغو اللي هنا كانت بروجي ندير اللوغو ديال الشركه ديالي. دونك فوالا باركورير نمشي نقلب على اللوغو ديال الشركه ديالي ايماج. جو بونس انا عندي هنا هذا مثلا افترض هو اللوغو ديالي اوكي. اوكي هاي تبدل لكم اللوغو داكوغ. ارجعوا للبريفيرنسز بروبريتي دياغرام دو غانت. فوالا هنا هاد البلايص هادو اللي هنا شنو غيولي يطلع فوق منهم. مثلا اون دوسو فوق من كل لاطاش شنو غيولي يطلع. غيولي يطلع ليا لا دات دو ديبي اي دو فان دو طاش. تري بيان. لتحت اون دوسو غيولي يطلع ليا لو نون دو لا طاش. ندير هنا النون ندير هنا لا دات دو ديبي اي دو فان. هنا اغوش يعني في اليسار. انا ندير على اليمين كاع اغوش ما يكون والو. قلت لكم دونك دابا ادروات غادي ندير نديرو ديغي د لاطاش واخا. او ممكن ندير مثلا غير ريسورس. مثلا هاي ريسورس افيكتي. تري بيان ندير اوكي. فوالا لاحظوا معايا انه في كل حاجه من هادو اللي تطلع ليا الفوق اسم ديال لاطاش تحت لا دات دو ديبي دو لا فان وهنايا لي ريسورس. فوالا دونك تري بيان. دونك هذا هو لوجيسيال غانت بروجي. هذه كانت واحد لانتروداكسيون عامه على اللوجيسيال ديال غانت بروجي. من بعد في اخر حاجه الا بغيت ندير بروجيكت كنمشي لاكسبورتي. الا بغيت نخرجو مثلا فورما اكسل الفورما اللي كاينين. هاي الفورما اللي غادي يقراها ام اس بروجيكت او لا فورما سي اس في اللي هي فورما ديال
l'Excel, d'accord, ou le format PDF. Donc sur le format CSV. Merci beaucoup pour votre attention. Si vous avez des questions, n'hésitez pas à me contacter. Merci beaucoup.